السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أبدأ بالسؤال الأول من طرف أخ يقول: السلام أخي. وعليكم السلام. هل هناك جديد متعلق بفيزا CR1؟ وما هو نظرك في القضية المرفوعة أكيد ضد قرار ترامب؟ إذا أخي، بالنسبة لإجراءات CR1 أكيد التقديم عليها هو ساري المفعول. بالنسبة للملفات المقدمة سابقا لدى مصالح الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية هي سارية المفعول، ليس هناك المشكل. ومن هم مدرجة مقابلاتهم بتاريخها أكيد سوف تمر بسلام. ولكن نقطة مهمة نؤكد عليها: تعليق إصدار تأشيرات الهجرة على دول أكيد سبق لنا أن وضحناها عبر القناة. هناك تعليق لإصدار تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن بالنسبة لفيزا CR1 هي سارية المفعول، التقديم عليها كذلك ساري المفعول. بالنسبة للإخوة الذين هم مدرجة مقابلاتهم ستمر بخير، إلا أن التأشيرة لن تمنح إلى أن ينظروا إلى الملف الخاص بالشخص الذي مرت إجراءاته سابقا. هذا للتأكيد. وممكن من بعد أنه يتحصل على فيزا CR1 أي فيزا زواج. عن القضية المرفوعة ضد قرار ترامب بمحكمة مانهاتن بالولايات المتحدة الأمريكية، تظل النتائج أكيد هي غير معروفة إلى حد الآن، وإن شاء الله نستبشر خيرا في القادم. وعندما سوف نتوصل بأيها مستجدات متعلقة بالقضية المرفوعة ضد قرار ترامب، أكيد سوف أوافيكم بها أول بأول عبر القناة. وأتمنى أن تكون في الموعد، ونتمنى إن شاء الله أن تحكم المحكمة لصالح كل من هم مهاجرون أكيد يستحقون الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن أخي، ممكن أن توضح لي جنسيتك، من أي بلد أنتم؟ بالنسبة للتقديم، متى قدمتم على فيزا CR1؟ الولاية التي تم فيها التقديم؟ وهل كلفتم محامي للسهر على الملف؟ متمني لك التوفيق ومرحبا بك. أنتقل إلى أخ اسمه بن داود يقول: السلام عليكم أخي الكريم. وعليكم السلام. أود التواصل معك وشكرا جزيلا. العفو. إذا أخي بن داود، بالنسبة للنقاط التي تفضلت بها، أحترم يعني التعليق يعني الذي قمت بوضعه في القناة. أنت تريد التواصل معي، ممكن أنه لديك سؤال خاص إلى غير ذلك. التواصل معي فقط هو عبر القناة، هذا للتأكيد. ممكن أن تضع سؤالك عبر القناة، وأعدك بأنني أجيب على سؤالك مثل ما أجيب كل الإخوة والأخوات المتابعين للقناة. إذن ممكن أن تضع يعني سؤالك، وإن شاء الله أعدك بأنني سوف أجيبك، ليس هناك من مشكل. متمنيا لك التوفيق أخي ومرحبا بك. أنتقل للأخت فلوغ لونينا تقول: سلام أستاذ جلال. وعليكم السلام. نحن مقدمون على ملف لم شمل الإخوة منذ سنة 2009، والآن في المرحلة انتظار المقابلة بالدار البيضاء، والملف يسهر عليه محامي. هل قرار الحظر يطول؟ أنتظر منك الرد، وجزاك الله خير. نحن متابعين أوفياء، وشكرا على اهتمامك. العفو الأخت فلوغ لونينا، نتمنى لك مسار موفق. إذا الأخت جنسية مغربية على حسب ما استنتجت من سؤالها، مقدمون منذ سنة 2009، مقدمون عن طريق محامي هجرة، أكيد فقط ينتظرون
المقابلة بالقنصلية الأمريكية بمدينة الدار البيضاء المغرب. نتمنى لكم مسار موفق. وما دام أنكم مكلفو محامي هجرة للسهر على الملف فهذا جيد. نتمنى لكم أن تتم الأمور بخير وسلام، وإن شاء الله تتحصلوا على التأشيرة بخير وسلام. إذا سبق لنا أن أكدنا بأن هناك تعليق لإصدار تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. نفرض أنكم مثلا توصلتم بالتاريخ بالضبط للموعد والمقابلة، سوف تتمم الإجراءات بخير وسلام. ولكن نقطة مهمة نريد أن نشير لها بالنسبة للتأشيرة تظل معلقة إلى إشعار آخر. أما عن الحظر فلا يمكن لأي شخص أن يجزم أو يؤكد عن متى ممكن أن يرفع الحظر. بالنسبة للحظر ليس هو تعليق إصدار تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة. الحظر هو متعلق بدول أكيد هي محسوبة، سبق لنا أن وضحنا أسماء الدول. أما عن تعليق إصدار تأشيرات الهجرة فهو في شكل آخر. إذا أنتم معنيون بالبلدان أو الدول التي هي معلقة التأشيرات التي تخص مواطنها، ونؤكد على تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. نتمنى أن يعود مسار إجراءات الهجرة إلى الولايات المتحدة إلى مساره الطبيعي، وتلبى المطالب إلى كل الإخوة والأخوات الذين هم معنيون بالمواعيد والمقابلات عما قريب. وكذلك نتمنى أن يلبى الطلب لمن هم مقدمون منذ مدة وينتظرون. إذن الأخت فلوغ لورينا أجبناكم بالواضح. إن شاء الله خير، أنتم فقط تنتظروا الموعد. في حالة أنكم توصلتم بتاريخ الموعد للمقابلة ممكن أنكم تشاركون البشرى لكي نطمئن عليكم. وفي حالة أنه لديكم تساؤل آخر ممكن أن تقوموا بوضع تعليق، وإن شاء الله ممكن أننا نفيدكم. وكذلك نقطة مهمة بالنسبة لمحامي الهجرة الذي أنتم مكلفوه للسهر على الملف، في حالة أنكم وجدتم بعض العراقيل المتعلقة بالموعد أو تاريخ الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية أو بالقنصلية الأمريكية بمدينة الدار البيضاء بالمغرب، فممكن أن تتواصلوا معه على الفور، لأنه هذا من حقكم وأنتم قد دافعتم له واجبات أو مستحقات الاشتغال أو التوكيل على الملف الخاص بكم. هذا من حقكم وقانون الهجرة الأمريكي يخول لكم هذا. إذا الأخت لورينا نتمنى لك مسار موفق. أنتقل إلى أخ اسمه حيدر، يقول: أخي جلال، السلام عليكم. أنا مهاجر جنسي عراقي مقيم بولاية تينيسي منذ 10 سنوات، متحصل على الجنسية الأمريكية. هل لم الشمل المتعلق بالزوجة ممكن الآن؟ وشكرا. إذا بالنسبة للأخ حيدر، على حسب ما استنتجت، هو جنسي عراقي مقيم بولاية تينيسي منذ 10 سنوات، متحصل على الجنسية الأمريكية، يريد التقديم على لم شمل للزوجة. ممكن لك هذا أخي الكريم، ممكن أن تقدم للزوجة على لم الشمل بحكم أنه حاليا أنت أكيد مقيم منذ 10 سنوات بالولايات المتحدة الأمريكية، متحصل على الجنسية أكيد. قانون الهجرة الأمريكي يخول لك التقديم على طلب لم شمل للزوجة، ليس هناك من مشكل. واختر التأشيرة التي تريد. ممكن أن تقدم على فيزا سي آر 1. بالنسبة لإجراءات التقديم، سبق لي أن وضحت نقاط مهمة عن كيفية التقديم على طلب معاملات لم شمل الأزواج بالولايات المتحدة الأمريكية. وضحنا إجراءات التي ممكن أن تشتغل عليها للم شمل الزوجة أو العكس. هذا للتأكيد. متمنيا لك أخي حيدر التوفيق ومرحبا بك. أنتقل إلى الأخ معاذ، يقول: التحية والاحترام لك أستاذ جلال، وتحية خالصة لك أخي معاذ. يقول: ما هي الشروط المطلوبة للتقديم على فيزا
سياحة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن أخي معاذ، ممكن لك العودة إلى برامج عبر القناة وضحنا فيها كل ما هو مطلوب متعلق بالتقديم على فيزا سياحة، الشروط والمؤهلات، كل هذا سوف تجده عبر القناة، ولكن سوف أجيبك بالمختصر المفيد. من بين الشروط المطلوبة لازم أن نجدك لديك عمل، إثبات العمل الذي تشتغل فيه يلزم شهادة عمل، كذلك شهادة تثبت الراتب الذي تتقاضاه من عملك. ضروري ومؤكد أن نجد معك حساب بنكي. روابط أخرى متعلقة بالسكن، هل تتوفر على ملك لسكن في بلدك الأم أو أنك تستأجر سكنا. كذلك روابط أخرى متعلقة ب يعني إقامتك في بلدك الأم، هذا للتأكيد. وأكيد كلما وجدنا الشروط والمؤهلات متوفرة في المعني والذي يقدم على تأشيرة سياحة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، أكيد الإجراءات تمر بسلام بدون عرقلة بدون مشكل أخي معاذ. إذن الشروط المطلوبة للتقديم على فيزا سياحة ذكرت لك البعض منها، وإذا أردت أن تعرف أكثر ممكن العودة إلى برنامج عبر القناة المتعلق بقانون التقديم على فيزا سياحة إلى الولايات المتحدة، وسوف تستفيد أخي معاذ أكثر وأكثر وبالتوفيق. أنتقل إلى الأخ فؤاد، يقول: سلام أستاذ جلال. وعليكم السلام. سؤالي عن أخبار الهجرة عن طريق معاملات لم شمل إخوة فئة F4 مقدم لأخي منذ سنة 2012. هل اقتربنا من المقابلة؟ وشكرا. إذن أخي، أنتم على حسب ما استنتجت قد اقتربتم من نقطة الفصل والحسم، بحكم أنه أنتم مقدمون منذ سنة 2012 ونحن حاليا في سنة 2026. وسبق لنا أن وضحنا بأن قانون الهجرة عن طريق فئة F4 لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة قد تأخذ 14 سنة كأقصى حد، وفي بعض الأحيان الملف يأخذ أكثر من هذه المدة التي ذكرنا على حسب الظروف التي يمر بها الملف لدى مصالح الهجرة بأمريكا. فئة F4 لم شمل الإخوة إلى أمريكا تأخذ وقتا طويلا. إن شاء الله خير. فؤاد، جنسيتكم من أي بلد أنتم؟ هل كلفتم محامي للسهر على الملف؟ الولاية التي تم فيها التقديم؟ وإن شاء الله خير. ممكن أننا سوف نتابع معكم مسار ملفكم إلى أن تصلوا إلى بر الأمان. لا تنسى أخي أن توضح لنا الولاية التي تم فيها التقديم. إذن لكي نؤكد لك من جديد، أنتم اقتربتم من التوصل بالموعد والمقابلة، وبالنسبة للمدة المتبقية مقارنة بالمدة التي صبرتموها وانتظرتموها سابقا هي أقل. هذا قد يحفزكم على الانتظار والصبر ريثما يحين الدور عليكم، وإن شاء الله سوف تمر أموركم بخير وسلام. أنتقل للأخت نرمين. الأخت هي من مصر، تقول: السلام عليكم أخي جلال. وعليكم السلام. أتمنى أن تكون بخير وأنت كذلك. ماذا عن مواعيد DV 26؟ أنا قلقة لأنني فائزة ولا أعلم عن متى سأتوصل بالموعد. إذن الأخت نرمين، ما عليك إلا الانتظار مثلك ومثل الإخوة والأخوات الذين هم كذلك هم فائزون بالDV 26 ينتظرون، وأكيد هناك ترقب في المستقبل والمصير المنتظر الخاص بالقرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2026. ونتمنى لكل من هم ينتظرون مسار موفق، ونتمنى أن تلبى المطالب وتصلوا إلى نقطة الفصل والحسم لكي تتمموا إجراءاتكم بخير وسلام، لأننا نعلم بأنكم قدمتم وفزتم وأكيد تنتظرون. نتمنى إن شاء الله مسار موفق لكل من هم فائزون بالقرعة الأمريكية لسنة 2026، وبالتوفيق الأخت نرمين. أنتقل للأخ مصعب، يقول: السلام عليكم ورحمة الله. أستاذ جلال، هل ممكن أن أقدم على فيزا عمل إلى أمريكا لأنني لدي خبرة في سياقة الشاحنة الكبيرة؟ هل ممكن لي ذلك؟
وما هي الإجراءات؟ إذا أخي مصعب، ليس من السهل التقديم على فيزا عمل إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أنت كما تفضلت قلت بأنه لديك خبرة في سياقة الشاحنة الكبيرة. إذا ممكن أن توضح لي أخي مصعب الفئة أو النوع الذي تقوم بسياقته كشاحنة كبيرة أخي ولديك فيه خبرة؟ بالنسبة للمدة التي اشتغلتها، هل هي مثلا سنتان، 4 سنوات، إلى غير ذلك؟ لازم أن توضح لنا هذا. وكذلك النقطة المهمة بالنسبة لسياقة الشاحنة أو شاحنة كبيرة بالولايات المتحدة، اعلم يتطلب منك خبرة يعني مؤكدة. ليس من هب ودب ممكن أن يشتغل كسائق شاحنة كبيرة بالولايات المتحدة. واعلم بأنه ضروري اجتياز اختبار الحصول على رخصة سياقة شاحنة كبيرة بأمريكا، لأنه قانون السير بالولايات المتحدة ليس هو قانون السير ببلدك الأم أخي. وبالنسبة الفيزا عمل، التقديم عليها متى ممكن أن يسهل؟ عندما نبحث على صاحب العمل الذي ستشتغل عنده بأمريكا. إذا بالنسبة لأصحاب عمل سائق شاحنات كبيرة بأمريكا، أكيد هناك شركات مختلفة، والتقديم يتم أونلاين عبر مواقع. سبق لي أنني وضحت هذا عبر القناة أخي الكريم. ممكن أن تقوم بالعودة إلى مواقع التقديم على فيزا عمل بشركات تشغل سائق شاحنات كبيرة من مختلف الجنسيات. إذا أخي مصعب، جنسيتك من أي بلد أنت؟ وبالنسبة للخبرة، كم هي المدة التي لديك في هذا المجال، أي مجال سياقة شاحنة كبيرة؟ كذلك نقطة مهمة، هل سبق لك أن اشتغلت بهذا العمل في بلد خارج بلدك الأم؟ وإن شاء الله ممكن أننا سوف نفيدك في البرنامج المقبل، ليس هناك من مشكل. واعلم بأنه في حالة مثلا نجحت في التقديم على فيزا عمل في هذا المجال، فنضمن لك الحصول على راتب محترم مهم عكس الراتب الذي تتقاضاه في بلدك الأم. واعلم بأنه قبل الحصول على فيزا عمل هناك إجراءات تتبع وهي طويلة إلى أن تصل للحصول على فيزا عمل في مجال سياقة شاحنة كبيرة بالولايات المتحدة الأمريكية. وهناك ولايات كبرى أكيد تطلب سائق شاحنات كبيرة، لأن هذا العمل هو مطلوب في كل ولايات 50 بالولايات المتحدة الأمريكية، من ضمنها ولاية تكساس، ولاية نيويورك، فلوريدا، وولاية نيوجيرسي، ولاية إلينوي، كولورادو، ولاية ميشيغان، بنسلفانيا. وهناك العديد من الولايات أكيد تطلب يعني عمال متخصصون في مجال سياقة شاحنة كبيرة أخي. وهناك شركات كبرى تطلب عمال مهنيين أكيد ذو خبرة. هؤلاء ممكن لهم العمل بدون مشكل بهذا المجال بأمريكا. ونتمنى لك مسار موفق أخي مصعب. أنتقل إلى الأخ سمير، يقول: تحية لك أستاذ جلال، وتحية خالصة لك، والسلام عليك وعلى كل من يتابع قناتك. العفو أخي، سؤال من فضلك عن لم شمل العائلي: هل ممكن لأبي وأمي أن يقوموا بالتقديم لي على لم شمل رغم أنني متزوج ولدي أطفال؟ وشكرا جزيلا. العفو. إذا الأخ سمير، في حالة أن الأب والأم حاليا هم مقيمون بالولايات المتحدة الأمريكية إقامة قانونية، أكيد متحصلون على الجنسية الأمريكية، ونؤكد على الجنسية الأمريكية، لأنه في حالة ليس لديهم الجنسية الأمريكية فلا يمكن أن يقدموا لك على لم الشمل. وسوف يطرح السؤال: لماذا؟ لأنك متزوج. لو أنه أنت غير متزوج لقدم لك الأب أو الأم، ولو أنه نجد معهم فقط الجرين كارد كإقامة دائمة بأمريكا. أما في حالة أن الأب أو الأم مثلا لديهم الجنسية الأمريكية، ممكن أن يقدموا لك، ليس هناك من مشكل.
المهم هو أننا نجد الجنسية الأمريكية سواء لدى الأب أو الأم. ليس هناك في مشكل أن يقدم لك الأب باسمه، أو مثلا تقدم لك الأم باسمها أخي الكريم. المهم هو أننا نجد الشخص المقدم هو منفرد كمهاجر منفرد. أنا تفهمت يعني سؤالك، أنت قلت بأنه لديك الأم والأب بالولايات المتحدة، لا يقدم لك هما الاثنان، بل يقدم الأب لمفرده أو تقدم الأم لمفردها لك. ليس هناك من مشكل، ونؤكد لازم أن نجد معهم الجنسية الأمريكية، هذا للتأكيد. في حالة لديهم فقط الجرين كارد فلازم أن تنتظر ريثما يتحصلوا على الجنسية الأمريكية. وبالتوفيق أخي ومرحبا بك. أنتقل للأخ عبد الرزاق الطيب، يقول: أخي جلال، ما هو المتوقع من القضية المرفوعة ضد ترامب؟ هل من الممكن أنها تنجح وتعود الهجرة إلى طبيعتها السابقة، لأننا لا نعلم ما هو مصير هجرتنا إلى أمريكا؟ إذا أخي نستبشر خيرا في القادم. رغم أنه ترامب يشدد على الهجرة إلى الولايات المتحدة ونؤكد على الهجرة الغير الشرعية، كذلك هناك تشديد متعلق بالمهاجرين الذين قد يشكلون عبئا على الولايات المتحدة الأمريكية، أو الذين هم يهددون الأمن الداخلي الأمريكي. هذا أكيد. إذا أخي عبد الرزاق الطيب، نستبشر خيرا في القادم. ما علينا إلا أن ننتظر يعني القضية المرفوعة ضد ترامب. ممكن أننا نتوقع هي ستنجح لصالح الإخوة والأخوات المقدمون على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك الذين هم مجدولة هجرتهم إلى أمريكا كمواعيد ومقابلات عامة قريب. نتمنى للجميع مسار موفق، ونتمنى أن تعود الهجرة إلى أمريكا إلى طبيعتها السابقة. نحن لسنا مع المهاجرين الذين هم غير مرغوب فيهم، الذين هم لا يستحقون الدخول إلى أمريكا. نحن مع المهاجرون الذين يستحقون الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذا توفرت فيك أخي عبد الرزاق الطيب كل المؤهلات والشروط المطلوبة للتقديم على هجرتك إلى أمريكا، فإن شاء الله أنت تستحق الدخول إلى أمريكا، ولكن ما عليك إلا بالصبر ونستبشر خيرا دائما. أؤكد على هذه النقطة أخي، متمنيا لك التوفيق أخي ومرحبا بك. أنتقل إلى أخ اسمه سعيد، يقول: السلام عليكم وعلى متابعيك أستاذ جلال. وعليكم السلام. ما هي الأمراض التي تمنع من الحصول على فيزا الدخول إلى أمريكا؟ لأنني مريض بحساسية الربو. هل سيشكل هذا المرض مشكل في عدم الحصول على الفيزا؟ إذا أخي السعيد، لا تقلق من هذا الشأن. الأمراض الممنوعة من الدخول إلى أمريكا، أو التي لا تخول للذي هو معني بالهجرة الدخول إلى أمريكا، هي محسوبة على رؤوس الأصابع أخي الكريم، وسبق لي أنني وضحتها عبر القناة. ممكن لك العودة إلى هذا البرنامج وسوف تستفيد أكثر وأكثر. إذن الأمراض سوف أذكر البعض منها: مرض السل، وهناك الأمراض التي تنقل أو هي المنقولة جنسيا. أكيد هذه الأمراض هي ممنوعة من دخول أصحابها إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أما بالنسبة للأمراض التي هي تظل مستثنات كأمراض الحساسية مثلا الربو، أو أمراض جهاز هضمي، أو أمراض كلى، مرض السكري، هذه الأمراض لا تشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا. إذن أخي سعيد، لا داعي للقلق. متى ممكن أنك تقلق؟ في حالة أنك تحمل مرضا مجدولا من طرف وزارة الخارجية الأمريكية، وهذا المرض أكيد لا يخول لك الحصول على الفيزا. أما بالنسبة للمرض الذي أنت حامله كمرض حساسية الربو، هذا يخول لك إن شاء الله الحصول على الفيزا والدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بأمان بدون أي مشكل.
أتمنى أن تكون يعني الإجابة واضحة، ومرحبا بك. وأكتفي بهذا القدر من الأسئلة، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي تعم الفائدة ولكي ينتشر الفيديو على نطاق واسع. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم. وبالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.